السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خياتي في قناتي. كما العادة والعوايد، قبل ما نبداو بالوصفة نسمو بالرحمن ونصلوا على النبي العدنان عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم تحلية رمضانية بامتياز، سهلة سريعة بسيطة، ما فيها حتى مكونات، تندر بالخف في وقفة وما تديش منك الجهد، وتجي هايلة وبنينة بالبزاف. إذا لهذه الوصفة واش نحتاجو؟ أولا 3 كيسان نتاع حليب نديروهم في كسرونة باش نحضروا الكريمة. الطبقة الأولى نتاع الكريمة نزيدو لها مغرف كاكاو، 3 مغارف سكر باش ما تجيكش حلوة بزاف، و3 مغارف مايزينا. نخلطوا كل شيء مع بعض ونديروهم فوق النار حتى تختار الكريمة معانا. كي تختار معانا نضيفوا لها النوع تاع الشوكولاتة اللي عندنا، النوع اللي عندك ضيفي منه نص علبة اذا عندك تاع 100 غرام، اذا عندك هذه ديري الحبات تاع الحبات، يعني الشيء اللي عندك. من بعد نحكمو نحركوها مليح حتى تذوب الشيكولا، ومن بعد نقبضوا les verrines تاعنا اللي حنا نقدموا فيهم، نفتوا فيهم اي نوع تاع بسكوي عندك، فتية كطبقه اولى كما راكي تشوفي فيا ندير. ديري كمية متساوية كاع في les verrines. من بعد نديرو فوقها الطبقة نتاع الكريمة تاع الكاكاو، الطبقة الاولى، ونديرهم في الثلاجة يتجمدوا شوية. في هذيك الاثناء نحضروا الطبقة الثانية او الثالثة تاع الكريمة البيضاء. نسووا الوجه مليح كما راكم تشوفوني ندير، وندخلوهم للثلاجه يبردوا. في هذه الاثناء نجيبوا الكسرونه تاعنا نديروا فيها علبة ياغورت، مغرف سكر، مغرف مايزينا، ونفس العلبة نعمروا بها كاس حليب، ونديروها فوق النار تخثير. ومن بعد نجيبوها نديروها فوق الوجه نتاع الكريمة الطبقة الاولى، يعني نمشوها بالملعقه برك. كملت كاع مع les verrines، بقى لي هذا التالي. شوفوا كيفاش راني ندير حتى تلحق للفوق نتاع ال verrine. اذا التزيين الفوق عندك كما تبغي. انا كانت عندي شيكولا بوينو حطيتها فوق les verrines وزينتها بهذه الطريقة البسيطة جدا. دخلتهم الثلاجة جمدوا مليح، من بعد خرجتهم نوريكم فيهم كيف جاو دايرين. جات الكريمة هايلة، يعني البنه تاعها روعه روعه روعه، تناسق الاذواق، يعني الشوكولا مع الكريمة تاع الياغورت هذيك الفوقانيه، والله غير جات روعه. والبسكويت هذاك اللي درتو انا كان غني بزاف بالشوكولا. انت ديري ماكسون، ديري بيمو، ديري اي بسكويت عندك تقدري تشريه. على كل هذه حبيباتي الوصفة نتاع اليوم. اذا عجبتكم ما تنساوش تدعموا قناتي، ديروا لي j'aime حبيباتي باش تطلع لي القناة، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو اخر. سلام.